من زمن بعيد جدا بعيد لمحت الوميض صرخته من غفلة المطر كمنديل طواني كأسيرة فاقدة البصر هاجرت روحي لا أعرف أين مزقت أسرها ولم تزل تبحث عن الوجه الآخر في المقلب الآخر أسفرت عن وجهي فكان دماع من ضوء عيني غرفت زادي عبرت إلى نقطة وزمان عرفت طعم الأبد من حفيف الهديهات وهمس النبضات وتر وتر يهتف لا سياج لا غياب لا ذنب لمست ثوب عري مرارا حتى تفجرت المياه من يدي عبرت كنوزا كشفت وجوها غسلت ذنوبا قبل ان تهدى مياه القلب عابره السبيل حلت روحها في روحي قبل ان من عين الأرق سبحت إلى منتهى الخفة طرت في سماء معزولة عن السماء وكانت أصداف تتوالد منها الأعمار شلالات من أعمار ذهبت إليه سارقة الفتنة ناثرة أكمامها على أطراف كنت أستعير بناري فغمرتني نارك عدت في النساء لتتوالد من عيني موحدة فيك لتهب الطيور على وجهي وتنخطف بك فأغدو النسر والبلبل المساحة والذروة وأعتنق الله سفرا والمعجزات وأرتضي لذاتي الكمال بحثا عن نقصان لا يهم الوجه الذي يغرقني ويعيدني إلى الهواء لا يهم البحر الذي يغريني وينفذني شاطئه لا تهم الأصداف التي تحويني وأتبع لآلئها لا تهم الرمال التي تحرقني وألتصق بها إذا كنت القارب الذي يلقي شباكه علي فتصطادني أسيرة شعاعك ومأسورة كمن ليس له جذور سوى أترك بصمات جناحيك علي لأطير ما لنا بيت سوى تلك السماء حيث تعرفني من خفقاني وذهولي في لمعاني أختصر عينيك وتسبح المجرات فيا نقطة
وجه يسلق النار. سنبلة على سنبلة على سنبلة فراشة تبتلع الضوء. كلام على كلام على كلام دموع تفور في المحيط. عين على عين على عين أحجية تلحق السراب. من منطق الورد إلى منطق الطير إلى منطق الدوب صرت سفينة لطوق بلا أشرعة. كتبتك بنيران الوجد وما رأيت سواك. أنت الذي لا يستر عري إلا بعري الحب ولا يكشف عن اسمي إلا باسم الحب. أنت المبتغى والمنتهى. أنت الذي في الكل ومع الكل جميل. إلهي رجوتك أن تكتبني سفرا من الحب. أن تبثر عبيرك زهوا من أكمام عذري. أن تنيرني بلآلئ سناك. أن يملأني سرك ويفوح بخورا من عيني. أجهو أمامك عارية اليدين فيك منك وبك أنت شيء. لم أشأ إيقاظك من غفوة فقط عبرت جسر الورود. أنت الواحد والكامل. ارفق بأعمارنا ونوافذنا. أحبنا نحن القبس والظل والعتمة. نحن المجوس والنجمة والمغارة. نحن الطير والسراب واليدم. نحن السكينة والجريمة والقناع. نحن الصفاء والوجد والزهد. نحن